دخلت قبل كده محل علشان تغير سكرينة وحد غيرها لك زي ما البنت دي عملت؟ اتحداك، ارمي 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 ارمي. شوف هتعمل ايه في التليفون. هتدلعه لدرجة اللي انت ممكن تدور على المحل اللي فيه البنت دي علشان تروح تعمل تليفونك وتدلعه وتشخلعه بالشكل ده. 10/10. اتفرج وهتستغرب جدا من اللي بيحصل، لان احنا لما بندخل محل تليفونات عشان نغير سكرينة بنتعذب، واصلا اللي بيعملها لك بيبقاش مش عارف، بيبقى كاره نفسه ليه كده. هو مش كله بس بعض منهم، بس هو ده اللي بيحصل بالظبط. تحس ان هو متقدر وهو بيغير لك السكرينة مش مبسوط، وتلاقيه مركبها غلط وتغيرها كذا مرة علشان مش من اول مرة زي ما البنت دي. اتفرج على البنت دي، اتفرج. اسلوب اللي بيحب شغله بيعمله وهو مبسوط وبيطلع من مرة واحدة، بس ده اللي بيحب شغل. امال اللي ما بيحب الشغل واللي قاعد كده متقدر ومستني اخر الشهر يجي علشان يقبض فلوسه بس، اعرف ان عمرك ما هتاخد منه حاجة مظبوطة. حتى بص، رجعت التليفون ايه والله على الكفر ده. ايه Forte. رأيكم؟